نعمل؟ انا بقول لك شو نعمل. بنسال حدا. انا بقول لك شو نعمل. لا لا لا، رضا رضا، انا بقول لكم شو نعمل شباب. بنجيب، ثواني ثواني ثواني، بنجيب tape. Exactly. بنلزق هاي وبنجيب وبننزلها عادي، وبننزلها. نجيب عصاية ثانية. ما في نزله، المشكلة لو نزلنا هذولاك حي لا لا. خلص. نحكي لهم بس بدنا tape. Bro، بدنا tape. انا اشرح لك السيناريو هدول. اسمعوني اسمعوني، بدنا tape وقشاطه نلزقهم ببعض بصير اطول و easy، خلص، that's it. بدون قشاط. ضايل هالقد؟ بس tape ونزلها، ارميها تحت واسحبها شوي شوي. هذه بالضبط. لا، انت بتلزقها هون وبتطول لازم ال tape. تتحكم فيها bro، اذا بتخبطه، اذا بتخبطه انت لازم تتحكم فيها عشان تقدر تمسكه. لا لا، انت بس بتنزل، صدقني بتنزلها بنط عليها، بتصير تسحبها شوي شوي. Is there anything we can pull with, bro? طب في هذا الوقت خلينا بس جرب حاول بس يا حبيبي. رضا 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 رضا، بس get in a position where عادي عادي، راح نمسك رجلي. Okay خالد. لا، استنى استنى استنى. خليني امسك ايدي. لا استنى، خليني هيك، خليني هيك، ايوه. هذا اللي عم بيصير، طلع. اعطيني اكثر space. والله بيقدر العصفور ينط يا زلمه، نط يا زلمه. خليني امسك شوي space. بس بس بس. خالد. كمان boy. يلا. بس نط عليها يا ايوه خليها زلمه. خليها خليها. ايوه، نط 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 نط، ارجوك. نط بشرفك، نط نط. طلع. ما عم بنط. لا، هو بس لو ينط خلص. بس بس بس. رضا خلص، ما بس تنط خلص. خلص. يا حبيبي خلص. كمان. جرب ارفع، جرب ارفع، جرب ارفع، جرب ارفع، جرب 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 ارفع. لا. والله tape، والله tape. خلينا نجيب tape، يلا انزل. اسحبوا لورا شوي شوي غير، ما بقدرش اسحب ورا. لا، اول شيء اعطيني العصايه، اعطيني العصايه، أعطيني هات العصايه، هات العصايه، انزل. نزل اجريه. انزل على الارض. Done done done. خذ العصايه. بدنا ايش هسه؟ Okay، so الامل الاخير. لا لا، مش Okay okay، مش مشكله، مش مشكله. بالمقلوب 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 بالمقلوب. لا لا لا. ولك استنى استنى استنى، هاي هاي بتدخل، هاي بتدخل. خليهم فوق بعض. دقيقة، هون انحف يا زلمة. خليه يجرب. Guys. ايوه، شفتوا شفتوا، ما بتقتنعوا، ما بتقتنعوا، ما بتقتنعوا. بس ندخلها، اذا بتطيح او شيء بناكل زفته. لا ما ولك ما انت حتعملها tape. بس okay okay. Okay. شقها طيب، شقها. بعدين ال tape قوي كثير هذا. هذا بس للناس اللي تموت بحطوه. It's just duct. ايوه، كمل لقدام لتحت عشان ما تفلت. ايوه. بس هلا افلتها وحط جديد. قوي هون بعد. افلتها وحط جديد. والله بدي بس انتوا ليه ما دخلتوها اكثر؟ لان يا دوب. لا لا لا. Max؟ بلا، منيح منيح. كمان كمان، لتحت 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 عشان تلزق على هاي. لا خلص خلص. ايوه بس. بس انت اعمل واحدة جديدة، اعمل واحدة. وتعال لهون، تعال لهون، اسحبها لهون، اسحبها لهون. لا لا لا، احتياط احتياط. ايوه، اعمل واحدة جديدة. ايوه، بلش. مو الوحدة من هون لتحت لتحت. شو هالتلزيق يا رضا؟ ايوه صراحة المصلحة اللي كنت شغال فيها صراحة ما علموني هذه. ما علموك. خلص والله I think. ايوه بس خلص عشان ما استنى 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 استنى. As much as you make it thick, as much as it's gonna go in. لا لا، هي اصلا ما حتفوت كلها لهون bro. ليك قد زيادة. ليك ليك، هاي كلها جوا الشباك. يا رب. يلا. We got this, we got this, guys. We got this. يلا بسم الله. كينو يمسك خالد، خالد يمسك رضا. انا بمسك رضا من الجنب. كثير صعب يعني. ايه ايه ايه.